طيب معلش. يلا يضربونا الزلمة عندي. يلا كويس. الله اكبر، الله اكبر، الله اكبر، الله اكبر، الله اكبر. ادلب تفتناز 3/1/2013، معركة تحرير منطقة تفتناز العسكري. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. هاي واحدة بواحدة مشان ما نروح.